يا سيدي اشفع لنا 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 الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله الله أكبر الله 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 أكبر الله أكبر بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميعك صالح صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميعك صالح صلوا عليه وآله الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله الله أكبر الله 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 أكبر الله أكبر إني التيا ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم الله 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 الله